رفض البرلمان للتدخل الخارجي في الشقيقة ليبيا ومناهضته لتشكيل قاعدة لوجستية داخل التراب التونسي قصد تسهيل تنفيذ هذا التدخل. ساعة قبل كل شيء، ما هو مرد هذا الادعاء أنه فما نية تشكيل قاعدة لوجستية داخل التراب التونسي قصد تسهيل تنفيذ التدخل في ليبيا؟ واضح السؤال، وهذا يظهر لي احنا جاوبنا عليه في البلاغ نتاعنا اللي خرج، اللي يعطينا الاطار العام واعطينا الخلفيات وراء انه نتقدموا بمشروع اللائحه هذه. اليوم ما فماش زوز يختلفوا في تونس انه مواقفنا السياسية وخاصة من السياسة الخارجية في خصوص الملف الليبي تتسم بالغموض، من ناحية رئيس الجمهورية، من ناحية رئيس الحكومة، من ناحية مجلس نواب الشعب. نتذكروا الناس الكل وقت اللي جاء أردوغان في زيارة غير معلنة، واللي الناس الكل تفاجئت بها، واللي رئيس الجمهورية قعد ما خرج ما تكلمش، ومن بعد عمل ستاتيو وكنت خبط هذاك الكل، وما صدرش موقف واضح شنو صار وعليش صارت الزيارة هذيك وشنو موقف تونس بالضبط وكيفاش تتصرف. هذايا الغموض هذايا يزيد يدعم وقت اللي نلقاو رئيس مجلس النواب بعلاقاته الغامضة باش ما نقولش حاجة أخرى والمخالفة للقانون نعتبروها احنا وللأعراف الدبلوماسية، مشي عمل لك الاجتماع المغلق مع أردوغان وكالعادة غير معلن ونسمعوا به من الأطراف الأجنبية. مؤخرا يزيد يعمل مكالمة هاتفية بينه وبين أردوغان، قال شنو يتبحثوا في سياسة الكورونا ويتبحثوا في هذا الكل، وما نلقاوهمش على الصفحة الرسمية متاع البرلمان، وما نلقاوهمش على الصفحات الرسمية لوسائل الإعلام اللي تعطينا المعلومة. كيف الاجتماع الأخراني اللي صار في رئاسة الجمهورية اللي هو معناها ظاهريا ماهوش مجلس امن قومي، لكن كي تنحي منه يعني كان تزيدوا الغنوشي تو يولي تقريبا مجلس امن قومي، وخرج موقف فيه امور اللي هي وضحت شويه فيها تناقض ما فيهش، المهم عمل الموقف هذاك هل متبنيه البرلمان والا لا؟ لهنا يزيد باش تولي خاطر عندك انت نظام سياسي بعده رؤوس. احنا في الاطار هذا وفي خضم هذا فما اطراف سياسيه قاعده تلعب على التشويه وعلى التشكيك وعلى انه كل صوت وطني معارض ويكشف لها حقيقتها ويكشف لها الاجنده اللي تحب تعملها دقيقه يصنفوه في محور. هاو خلينا نجيو لي بفايده. لا مش نعطيك انا علاش عملنا لائحه. كمل قاعد انا جايين المحاور باش يفهموا الساده المستمعين. اليوم وقت اللي تقول انه فم نية تشكيل قاعدة لوجستية داخل تراب التونس، هني جيد منين مرده هذا منين معلومة؟ اعطيني يا معلم امتيازات اللي عطيتها لهاروني البارح تعمل مزيان. اما ليه تو انا ما كملتش الجواب نتاعي. ما عودتنيش على الساهل مدام بوسي، عودتني على الاجابات المركبة، عودتني على الفيانة. تجبد لي لهاروني في كلمة الاولانية. انتم الكل على نفس المساواة ومرحبا بكم، والمنبر هو بيدو والفضاء هو بيدو والوقت هو بيدو، لكن في نفس الوقت مدام وقت اللي فما منطقة ظل في الإجابة نزلت أنا خليني نكمل لك جوابي. كان ما أقنعكش قول لي مش حكاية اقتناع، نحب نفهم. لا كان يظهر لك اللي أنا فما حاجة ما وضحتهاش في انتظار ذلك هالغموض هذية. فما تنظيمات قاعدة تستفاد منه، كيفاش إنها ترمي كل من يفضح الأجندات ومنها الاتفاقيات متاع قطر وتركيا وطريقة تمريرها في البرلمان وفي ظل الكورونا وفي ظل غياب النواب ومخالفة الإجراءات وهذه الكل. أنتم مصطفين وراء محور ويحبوا يوجهوا لك التهم هذيك، وريناها يظهر لي وهنا خطر كبير انه يوصل كرونيكور محلل سياسي في قناة تلفزية الناس كل تعرفها وتعمل نسبة مشاهدة معناها معروفة، واللي في وقت ما ريناه مستشار متاع الجملي يكون في الحكومة يخرج يكتب مقال ويقول انه اليوم فما سيناريو واعتصامات وروز بالفيك يا وندرشنية، ويقول العنوان السياسي الرئيسي هو الحزب الدستوري الحر، ويجب والا في اطار المخطط سيتم تحجيم زعيمته بطرق مختلفة هذه المرة وستكون قاسية، تهديد واضح. احنا اذا علاش الناس تحب تعيش في الغموض؟ علاش الناس ما عندهاش موقف موحد ونبداو رافعين رؤوسنا بين الامم؟ قلنا عندنا آلية الفصل 141 اللي هو يمكن رئيس كتلة انه يقدم مشروع لائحة لإعلان موقف من موضوع معين، وذي ما عندوش صلاحية رئيس المجلس انه ما يمروش الجلسة العامة، يمروا آليا للجلسة العامة وتم المصادقة. لهنا احنا شنو هو الموقف متاعنا؟ اولا يلزمها يقولوها كارت سور تابل ونغ سور بلان، للاستفاف وراء المحاور، حتى محور
هذا ما نصفوش وراه. ثانيا يلزمنا نقولوا انه نرفض التدخل الخارجي اللي يضرب وحده التراب الليبي وسياده الليبيين ويزعزع السلم والامن في المنطقه المغاربيه، ونقولوا انه تونس ما يلزمش استغلالها كحديقه خلفيه او قاعده لوجستيه نعملوها، وقلنا هنا واضح تحت غطاء اتفاقيات ومعاهدات اقتصاديه. خليني نكملك، مازلت ما كملتش. اذا علاش نحكيو على قاعده لوجستيه؟ لانه كي تبدا فما اتصالات تحت الطاوله وقت اللي تبدا اتصالات تحت الطاوله مع اردوغان. والبارح رئيس البرلمان ادخل للقناه الجماهيريه الليبيه تلقى خبر خرجوه هما يقولوا انه عمل اتصال مع خالد المشري اللي هو رئيس مجلس الدولة في ليبيا. الناس الكل تعرفوا أنه ينتمي لتنظيم الإخوان المسلمين ولا يخفي ذلك. شكون خالد المشري اتصل به الغنوشي. الغنوشي إذا وهو يقول أنه استقال في 2019 وما تعرفوا لعبة الإخوان والاستقالات. إذا هل اتصالات تحت الطاولة وأنه نعملوا إصرار أنه نعديوا اتفاقية قطر وتركيا أنه هذه راهي باش تحل باب كبير باش تعطيهم موطئ قدم في وسط تونس، باش تجي الفلوس، باش تجي التسهيلات اللوجستيه، باش تجي اشخاص من الخارج تحت غطاء تنفيذ الاتفاقيات هذه. احنا مع هذه الاتصالات المشبوهه وغموض الموقف مش استنتجنا، قلنا خلي نقطعوا دابر الشكوك. اذا كان يخموا بشويه مدام دونك انت تقول اذا كان الناس هذو باتصالاتهم بمؤشرات بتمريرهم الاتفاقيات يمهدوا بغموض الموقف خلينا نكمل يمهدوا الى قاعده لوجستيه داخل التراب التونسي، احنا من تو نقول لهم لا. هذا هو دونك ماهوش خبر. شنو خبر؟ معناتها انا كيف نقرا مدام كيف نقرا البيان هاوش يقول تحيل عليكم رئيسة كتلة الحزب الدستوري الحر هذيك المراسله رئيس المجلس البالغ حطينا فيه حطينا الاتصالات الغامضه اللي يقوم بها رئيس البرلمان واللي تاكد المخاوف والتحاليل السياسيه والاتفاقيات اللي تم تمريرها وهذا كل صبيحه. هذا مشروع لائحه تهدف لاعلان رفض البرلمان للتدخل الخارجي في الشقيقه ليبيا ومناهضته لتشكيل قاعده لوجستيه داخل التراب التونسي قصد تسهيل تنفيذ هذا التدخل. مش قلت ومناهضته لتشكيل قاعدة مزعومة ولا قاعدة في مشروع ولا نية تشكيل قاعدة ولا اللي يقرأ هكا مدام يفهم اللي فما قاعدة في تونس. لا احنا نحكيو على المبدأ اني انا نرفض التدخل باشكال يزوز. علاش؟ خاطر هما توكي يتكلموا الكلهم يقول لك نحن ضد التدخل الخارجي، اما وقت اللي نلقى الاتفاقيات ونلقى اني قطر باش نجيب نعمل لها مقر لهنا ونلقى اني باش نعمل لنا الاتفاقيات التركية توا باش تزيد دعم الحضور نتاع اردوغان في تونس، هذايا الكل ينجم يوحي انك انت تحب تعمل قاعده لوجستيه بطريقه مختلفه وهذيك تسهل بها التدخل بطريقه غير مباشره. احنا باش نقصوا نزاع وما حتى حد ما عاد يحكي على المحاور وحتى حد ما عاد يحكي على الاصطفاف. احنا قلنا تقراوا الديباجه تاع مشروع اللائحه رجعنا للسياسه العامه الخارجيه وثوابتها اللي هي النديه والاحترام وعدم الاصطفاف. رجعنا للفصل 5 من الدستور اللي يوجب على تونس انها تحافظ على وحده المغرب العربي. رجعنا الفصل 10 من الدستور اللي يمنع ان الدوله تعمل حاجات تمس السياده الوطنيه. رجعنا للميثاق نتاع الامم المتحده اللي يحكي على سياده الدول وحق الشعوب في تقرير مصيرهم. عملنا الديباجه هذيك الكل وتبعا لذلك يا خويا قص عليا الموضوع. ورئيس مجلس النواب اذا قاعد يتصرف في تصرفات شخصيه واحنا نعرفوا اللي هو كون ديجا قلت لكم انا من الشهر اللي فات راهو كون ائتلاف برلماني حاكم ولا يضمن عنده الأغلبية معينة. إذا ما يلزمش اللي هو يحب يعمله يتمرر عبر البرلمان وما يوليش البرلمان ذراع للغنوشي باش يطبق فيه السياسة نتاعو. دونك بصفة استباقية لايحة بصفة استباقية لا ماهيش استباقية نتسميو ان غوتاغ خاطر نورمالمون من جان فيه ملي جاء اردوغان راهي نورمالمون تفضل. واحنا طلبنا وقتها جلسه عامه كنت تذكروا وراوغنا من الاول قال اي ومن بعد مدد ومن بعد طول للي هفتت الحكايه. يا خويا اليوم النواب يتحملوا مسؤولياتهم. الناس الكل قدام الوطن وقدام الشعب وقدام الشقيقه ليبيا وقدام المغرب العربي وقدام الامم المتحده. احنا ديجا متولين الامانه العامه نتاع اتحاد المغرب العربي وهذا يحملنا مسؤوليه حفظ السلام في المنطقه واعضاء اليوم حاليين في مجلس الامن الدولي. النواب يتحملوا
يتحملوا مسؤوليتهم ويصوتوا. انت قاعده ويخرج البرلمان موقف واضح. انت قاعده تقول بصفه استباقيه يا برلمان هاو نحطك قدام مسؤولياتك. انا راهو غدوه فكره قاعده في تونس انا ضدها من تو. وتقول نشوفوا شكون معاه وشكون ضد. او جوستومون شكون مساندكم من قبل الكتل في اللائحه هذه مثلا؟ ما تعرفوش. احنا تقدمنا بمساله مبدئيه من المفروض تكون محل اجماع من الحساسيات السياسيه الكل ومن التوانسه الكل، لانه الحاجتين هذوما ما يختلفوش فيهم زوز من الناس. لكن ما دام السلطه اليوم رؤوس السلطه تعتمد المراوغه وتعتمد الغموض وتعتمد قول شيء ونقيضه وتعتمد خرجوا خبر ونكذبوه، يا خويا هيت موقف. احنا عندنا برلمان مؤسسه سياديه دستوريه الستاتيو سور لا كيستيون. وصلت الفكره بالكدا واضحه. اليوم وقت اللي تقول انت الكلام هذا حول المحاور يرجعوا لك نفس الكلام. يقول الهاروني عندما تهيب عبير موسي لنجدة خليفة حفتر باقتراح مشروع لائحة برلمانية فاعلم أن الشابي هذا هذا الشابي ابسوليمون. عندما تهب عبير موسي لنجدة خليفة حفتر باقتراح مشروع لائحة برلمانية فاعلم أن محور الإمارات في ليبيا يعاني صعوبات غير مسبوقة فرضت التعجيل ببعث رسائل له من تحت قبة باردو. لهنا على فكرة الاصطفاف يقولوا هي صوت إمارات، هي ممولة من الإمارات، وهي تصطف زاد كذلك في هذا الخندق. دونك بالنسبة لهم هما يصطفوا مع، أنت تقول يصطفوا مع قطر ومع تركيا ويدافعوا على أردوغان، وهم يقولوا أنت تصطف مع الإمارات وممولة من الإمارات. شوف لهنا هما يقولوا كما أنت تقول لا أنا عندي المؤيدات. مش أنا نقول العلاقة. أنا عندي مشيت تتكلمت ريتني مع الأمير بتاع الإمارات ولا مشيت أنا عملت أنا سفير الإمارات ما عملش مع حتى لقاء لا بيبليكمون فماش. شو خلينا نكونوا واضحين وهذايا أنا خلي نفقوها الدمالة فوا بور توت. أنا نتحدى أي واحد من اللي قاعد يروج في الأكاذيب هذية والإشاعات هذية ومحاولات التشويه يجيب لي 14 واحد في المليار دليل. وهني من توا نقول لكم أنا نعطيكم الإذن انكم تحطوا تليفوناتي على الكوت. قلت لكم هيك العام حطوا تليفونات الحزب على الكوت، حطوني انا تحت المراقبه اللاسقه. مشيت انا بيدي المحافظ البنك المركزي وحدي قلت له اني نعطيك انا مكتوب راني ما عندي حتى علاقات مع اي جهه اجنبيه واي دور ويتصب لي انه ينجموا يصبوا لك ونعرف قذارتهم. راهو انا معاك قدم شكايه وانا معاك نمشي نقوم بالحق الشخصي. الحزب الدستوري الحر الوحيد اللي طلب فتح ملف التمويلات الخارجيه وجبنا مؤيدات على التمويل القطري. احنا هنحكيو بالمؤيدات ولجئنا للقضاء. وتتذكروا انه القضاء ما حبش يحل الموضوع وقال لنا شو مدخلكم وقال لنا الحفظ لعدم استيفاء. وتوجهت ليوسف الشاهد من 2017 مش من اليوم وقلت له حل التحقيقات متاعك. هما ما يحبوش يحلوا التحقيقات لانه يعرفوا انه الوضع هذا يساعدهم خير. الوضع هذا يخلي الضبابيه. ما دام انت ما عندكش دليل وانا ما عنديش دليل اللسان كما يقولوها ما فيش عظم. وانا عندي وقتها الباجات متاعي وعندي وسائل الاعلام اللي نطلع فيها وعندي باش نروج عليك الاشاعات. اما كي تقول له اجا نفضوا نزاع وهذا نحلوا الموضوع تحت الطاوله وفوق الطاوله خلينا نشوفوا شكون عنده المحاور واللقاءات غير المعنى والاتصالات والتخابر. انا نعاودها انا قلتها من 2017 ومشيت للقضاء. يلا نحلوا الملفات. فماشي واحد مشيت للقضاء موجود الملف كان يحبوا يحلوه. لكن فما شكون اتهمكم بالحصول على اموال في الفتره الانتخابيه مثلا. يتفضلوا انتم ما رديتوش وقتها زاد مدى. انا ما عادش نرد عليهم لاني مواضيع كيف ما هذه ما تعنينيش. افتراء. علاش ما مشيتش بهم القضاء مثلا؟ القضاء ما حل حتى ملف. القضاء كي ياخذ لي حقي من سيدي بوزيد اللي شاف قدامه الحجره جايتني ديريكت وشاف الدم سيل على عين المكان وشاف جريمه شنيعه في حاله تلبس. انت شكيت في ملف سيدي بوزيد؟ بيان سور شكيت. عندي عام من مارس 2019 الملف نمشي انا الا ما مشيت لسيدي بوزيد وقتها وقفوا كاتب عام الجامعه نتاعنا وعطيت انا دوماوما شكايه وخذيت دوماوما من عند الوكيل الجمهوريه الاذن انه باش يبداوا الابحاث من 31 مارس 2019 لليوم. جريمه في حاله تلبس ما تتحلش. جريمه البرلمان
يا اخي الناس تنسى، مانيش فاهمه جريمه البرلمان اللي هي سابقه في تاريخ تونس. يدخلوا لك ناس بانديه باش يضربوك وباش يسبوك، وكتله نيابيه معروفه ومكشوفه الوجه هي قامت بالعمليه بتواطؤ مع رئيس البرلمان ومدير الديوان. القضاء سامحني لهنا خلينا نقول كلمه، القضاء وعملنا بيان نهار لحد ما خذاش حظه وهبطناه، قلنا يتعاملوا بسياسه المكيالين وبالمحاباه. انا كي نشوف ملف العفاس اللي ما رينا حتى عنف وما رينا حتى شيء، رينا واحد مقطع سرويله، وانا مهنا حكايه تقطيع السروال عشتها في 2011، جابوا بتشيش قطع سرويله وقالوا عبير موسي قطعته، ورصت لي انا في تهمه كيديه حتى اثبت براءتي. القضاء يتحرك، النطق الرسمي نتاع المحكمه يتكلم، تصير تحقيق، يوقفوا النقابيين، يعملوا له جلسه مساءله في البرلمان، يتدخل رئيس المجلس النواب. البارح المحامين في الندوه قالوا رئيس مجلس النواب شخصيا تدخل باش القضيه جات لتونس، ويهدوا في الاتحاد ويعملوا مشروع قانون زعما لتعدديه نقابيه، وهو في فصل يحبوا يحلوا به الاتحاد بعد ما يثبتوا عليه التهمه نتاع العنف في القضيه هذه. القضاء يتحرك لاي حكايه. توا كيف جايه انا نسمع انه النيابه العموميه تحركت على دعوات الانقلاب، شبيها ما تتحركش سامحني بربي خلينا نقولها. النيابه العموميه وقت التهديدات بالاغتيال العبير موسي توا عندها 3 ولا 4 ايام جديه وقاعده تدور على الفيسبوك، وجاتني انا بالتليفونات. شبين النيابه العموميه عمرها ما سمعتها دخلت لصالحي، شبيني عمري ما ريت نيابه عموميه اتدخلت وقت اللي تم تكفيري في مجلس النواب. العفاس على راسه ريشه، لهنا رئيس الحكومه قال معنا حد على راسه ريشه. العفاس كفرني انا، العفاس ساهم في عمليه الاعتداء نتاع البرلمان، هذاك ديما ضحيه خاطر عنده الكوفرتور نتاع الغنوشي، واحنا القضاء ما ياخذناش حقنا. لذلك احنا ديما ندافعوا على رواحنا، خليني نقول لك ندافعوا على رواحنا بطريقه سياسيه، انه نلتزموا القوانين، وقاعدين نلعبوا في اللعبه القذره نتاعهم، هما قاعدين قابلين الضغوطات اللي فيها، ونواصلوا النضال في اطار القانون. باهي مساج لهنا نحب نفهم حاجه برك مدام كي نسمع كان هاو الانطباع الاساسي اللي عندي، وقول لي انت الى اي مدى هذا صحيح؟ دابور يحبوا يبيعوا البلاد من خلال اتفاقيات تضرب السياده الوطنيه. فما خيانه للسياده الوطنيه، بما انه هذه الناس تتامر على حد ما تقول لي انت تمشي تقابل البرة واطراف وتتامر على الامن الوطني. باش نكمل مدام دونك هذه ناس تبيع في البلاد، تتآمر على البلاد، في نفس الوقت القضاء قضاء بمكيالين، ما يقضيش ليك انت ويقضي لي هما وهما يتصرفوا فيه. دونك القضاء تحكي لي على دوله مافيوزيه وفان كونت. انا نحكي اليوم دوله لا تحترم القوانين وتكرس في سياسه المكيالين والمحاباه. انا الكلمه اللي نقولها عندي عليها مؤيد. الساعه الزياره نتاع اردوغان شافوها الناس، ما شفتهاش انا ما نجيبلكش نفتري عليك. الفرق بيني وبينهم هما يفتريوا عليا، هما يفتريوا عليا لانه هما الدوله عندهم والداخليه عندهم وباسبوري، يعرفوني وقتاش دخلت وقتاش خرجت وما عندي وين مشيت، يعرفوا الدنيا الكل، مؤسسات الدوله والاستعلامات التونسيه والامن التونسي يعرف عليا كل شيء، يعرفوا لا عندي تخابر ولا عندي لقاءات مشبوهه ولا عندي تمسح على اعتاب سفارات. انا نعطيك اكزامبل، احنا في الحزب الدستوري الحر اللقاءات مع ممثلي البعثات الدبلوماسيه تصير في مقر الحزب ونشترط ذلك. هذه حاجه. وقت اللي تمت دعوتي من سفير الاتحاد الاوروبي واصر انه يكون اللقاء عنده هو لمشاغل عندهم، اعلمت وزاره الخارجيه قبل ما نمشي لاني نعرف مفهوم الدوله. انت تفتري عليا وتحب الناس تصدقك وانا نجيب معطيات بيعان البلاد. خلينا نحكي لك عليه، خلينا نحكيو عليه. باهي هاي سيدي بالملموس. انت شنو تسمي الساعه انك تعمل كونفونسيون دو سياج مع قطر، مع صندوق قطر؟ نحب ناكد انه الصندوق هذايا يتبع مجلس الوزراء القطري. يعني الناس اللي تحكي على الباد وتحكي على مؤسسات أخرى، راهو الباد مؤسسة بنكية وإحنا فيها عندنا كلمتنا، هذا يتبع مجلس وزراء قطري دولة أخرى. شي يعطيوه هذايا؟ قال لك الصندوق هذايا وقت اللي يختار هو المشاريع اللي باش يمولها هو يتابعها، هو ينفذها وهو يديرها ويشرف عليها، لكن باقتراح من الدولة التونسية مدام الإدارة والإشراف والمتابعة. لا نحكيني نحكي لك أنا هو شي يعمل. انا نقترح وكهو هو يختار الساعه، مش انا نقول له راه حاجتي بذومه. انا نقترح مجرد اقتراح في بلادي. يعني من المفروض هو يتبع المخطط التنموي نتاعي، يشوفني انا احتياجاتي شنية، مش يجيبش انا نقترح وهو يختار. باهي سيدي هو يختار، ماهوش الاتفاق الاطاري. هو نحكي لك في الاتفاقيه، نحكي لك هذاك وقت هذه تعادت لنا باش نصدقوا عليها. دونك ما تجيبليش حاجه اخرى. لا تفضل. قصدي على المبدا
فما عديد الاتفاقيات في العالم. فما اتفاقيات اللي ترافقك في برامجك التضامنيه ولا في برامجك التنمويه، فما اتفاقيات اخرى. فما اتفاقيات انا نختار يا اخي. ايش معنى عندي سياده؟ انا نختار شنو نوعيه المعاهده اللي تساعدني. باهي خلينا من هذا يدافع ويعمل اللي يحب هو. عندك المسؤولين نتاعو والناس اللي باش يجيبهم من الخارج، انت ما عندكش رقابه عليهم، يبلغك بهم وكهو. عسلامه راهو جايني زيد وعمر وفلان وفلتان، عجبك ولا ما عجبكش، هذه على اراضيه. عنده الحق في شخصيه قانونيه مستقله باش يكتسب الاموال المنقوله وغير المنقوله. ما حددش شنية، يعني منقولات، عقارات في كل المجالات من غير اي تحديد. وعنده الحق يكسب المقر نتاعو. غدوه ينجم الصندوق هذا يشري لي لك الكل، هذا مقر الاداره الاداريه وهذه الماليه وهذه الموارد البشريه وهذه الكل. به من بعد ايش يعمل مشاركه ويبعث شركات او صناديق استثماريه تابعه. هو بيدو باش يجي هنا يعمل شركات وصناديق ويدخل في شراكات مع الدوله او مع شركات تونسيه او اجنبيه. ومن بعد كيف يجي باش يخرج الفلوس يخرجها دون قيد او شرط، حتى تخاسابيليتي وين باش تمشي الفلوس ويقال لك يزال اي بلاد اخرى. يعني لهنا مازلنا كي خرجنا من البلاك ليست احنا ولا نتخبطوا مع القافيل. انت كي تصحح لي اتفاقيه كيف هذه تشرع وتحل الباب على مصراعيه باش تعمل لي دوله داخل الدوله، باش تضرب لي السياده الوطنيه وباش تعمل لي تبييض الاموال وتولي تونس مسرح. وذاك علاش قلنا قاعده لوجستيه من تونس ما نعرفوش الفلوس وين تمشي، لانه لهنا قال لك بدون قيد او شرط. واكثر حاجه يظهر لي ذي ما يختلفش فيها اثنين، قال لك تلتزم الدولة التونسية بعدم اتخاذ أي إجراء من شأنه أن يعيق بشكل مباشر أو غير مباشر المشاريع اللي يساهم فيها الصندوق. إيش معناها؟ معناها الدولة التونسية أنت ترفع يدك أي حاجة غدوة باش تجي توجه له تنبيه وإلا حكاية يقول لك من فضلك هذه تعيقني بصفة غير مباشرة، لأني أنا هنا سبب ما على اليدين في بلادي. وأكثر من هذايا شوش يقول لك بابي نكمل لك هذه الأخرانية نضيفوا حاجة في الآخر أي باش تفهم حاجة واحدة. يقول لك لهنا أنه هو كي يجي يخدم ويباشر حقوقه قال لك يراعي يعطيهم الصحة ما تبديه الحكومة من ملاحظات وتوصيات. يعني احنا ما نفرضوا شيء، يجيب العمالة الأجنبية يختارها هو، أنا يلزم نعطيها ترخيص نعطيها الإقامة، يختار هو المقر، يشري منقولات، يشري العقارات، يخدم الناس، يشرف على المشاريع، ما نعيقوش ما نكلموش، يهز الفلوس وين يحطها هو يعملها كما يحب. وكان نكلمه نولي أنا نوعيقه يعمل شركات يجيبهم لي، نلقى شركة قطرية تركية ندري شنيا، ينجم حتى يعمل لي تطبيع في وسط البلاد الله أعلم أنا شو اللي يعمل. ليه سامحني هذا الكل تقول لي أنت ما فيش مسمى السيادة الوطنية. نتكلم معك كلمة يفضل كلمة يفضلك كلمة. هو نضيفوا فقط أن الاتفاقيات هذه تمر على البرلمان صادق ولا لا يصادق، ونضيفوا زاد كذلك أنه ينجم يتم إلغائها. وهذا طلبنا احنا ينجم هذا موجود في الاتفاقيات أنه يتم إلغائها بعد ما يجي خلينا نكمل مدام يتم إلغائها كل ما اي طرف يطلب الالغاء من غير ما تتمس المشاريع اللي قاعده تمشي اونكور. شكون باش يطلب الالغاء؟ شكون باش يطلب الالغاء؟ نقولوها كيف تجي حكومه اللي هي ما عندهاش استفاف وراء المحور هذايا. البارح الهاروني ايش قال عندك انت هنا؟ ولا يحكي لنا اللي عملوا علينا مزيه واللي يعاونونا واللي يدرش. علاش لو تونس ما لا تتسولوا باش نكونوا واضحين، تونس هما ركعوها وردوا اقتصادها في الوضعيه هذه باش ولينا نهار طول نسيسيو من بلاصه لبلاصه. اذا مش باش يولي حق مكتسب انه تركع تونس وتدخل لي في وسطها مقر نتاع صندوق. خليني نعطيك عليه معلومه. الصندوق هذايا يخدم مع جمعيه قطر الخيريه اللي تحوم حول العديد من الشبهات وتورطها. وفما في البارادايس بيبر كان قريدها تلقى انه هو بيدو متهم بانه سوق نتاع تبييض اموال وتخريج فلوس من قطر. جايبهولي تعمل لي في مقر في تونس يحب يعاوني مش بالضروره يعمل مقر بهذه الشروط. قلتها سفرت الانذار. وعلاش تتمرر في وقت الكورونا؟ علاش تتمرر توا وقت الكورونا والمجلس مش قاعد يخدم وباستعجال النظر؟ شكون يمرر فيها مدام؟ رئيس المجلس. بشوي مدام هي اتفاقيات مقترحه من 2017 من عند الحكومه. هذه من 2020 جات، هذه جات من جانفي، هذه تنضاد في جانفي في جوان 2019. خليني نعطيك المعلومه. ودخلت للبرلمان في جانفي 2020. عملوا عليها تقرير هاكا، تقرير صفحه واحده هاكا ما في شيء، 4 كلمات. لعطونا ارقام، لعطونا خدمه قطر، يملؤونا في كروشنا من 2011 قطر عاونتهم هما قطر في الانتخابات. هذه المسؤول على الاتفاقيات هذه هي حكومه الفخفاخ. كان يساعدها، كان احنا طلبنا منها تسحبها.
تو سامبلومون. اي لا معناتها مش راشد الغنوشي، ما نجمش يكون راشد الغنوشي. اسمعني يا الياس امان باش نفهموا الناس. بشوي مدام، انه يكون مساندها راشد الغنوشي، انه هو يحتضنها داخل البرلمان، نسمعك. لكن هذه يا الياس الفخفاخ زياد العذيري صححها هذه. زياد العذيري. شكونه زياد العذيري؟ شكونه زياد العذيري؟ دونك اليوم سامحني، شكونه زياد العذيري؟ امين عام لتنظيم الاخوان نتاع تونس. امين عام النهضه. شنو تقول لي راشد الغنوشي يحتضنها؟ ما غاديش عين شمس افهمني يا مدام، افهمني ايش قاعد نقول لك. تفضل. قاعد نقول لك هذه اتفاقيات حكوميه. سي الفخفاخ اليوم ما هو يقول اللي هو مستقل، ما يقول اللي هو يتفضل هذاك اش قلنا له اسحبها، قلنا له اسحبها. احنا باش نحملوا الناس كل مسؤولياتها رانا. امين علاش جاوبتك؟ شو احنا مشينا للحكومه، احنا ساعه اول حاجه عملناها علمنا الراي العام، لانه تعديه لي باستعجال النظر وانت ما عندكش الحق تعمل استعجال نظر وفي فتره كورونا وبهذه الشروط مع الحلف اللي نعرفوا علاقتك به، هذه شبهه الاولانيه. علمنا الراي العام، صارت الهبه الشعبيه وخبراء اقتصاد تكلمت وشخصيات وطنيه تكلمت ومنظمات واتحاد العام التونسي للشغل والناس الكل، ويعطيهم الصحه انهم تفاعلوا مع هذه الصرخه من داخل البرلمان. يا اخي الحكومه فهمت انه الحكايه ماهيش باهيه، طلبت التاجيل. كي طلبت التاجيل اليوم راشد الغنوشي في مكتب المجلس قال نخليوها شهر شهرين تو نلقاو فيها توافقات. وهذاك اش قاعد يعمل توا؟ قاعدين يتصلوا بالاحزاب شويه شويه وبالكتل باش يقنعوهم ان اتفاقيه مربحه لتونس، وباش يخرج الهارون يسبنا احنا ويقول لي احنا ضد مصلحه البلاد، ومن بعد يلصقونا تهمه نتاع التآمر والانقلابات والدعوه الى الانقلاب. ولاني بربي خلينا نجاوب عليه لاني اقل شيء الحرب الاهليه. احنا نمشيو بالقانون، يظل ما اكثرش من هكا. انا وش خاص كانوا ينقدوني بالقانون؟ انا كانوا ينقدوني بالمؤيدات وبالحجه وبالدليل نقبل، اما هما يلفقوا في التهم ويجندوا في ناس بيدق عندهم باش يسبوني، لا اكثر ولا اقل. نحب نقول الراي العام اليوم من هذا المنبر، الحزب الدستوري الحر ملتزم بالقوانين وبالدستور اللي مش موافق عليه، لانه احنا متشبعين بروح الدوله ونعرفوا انه القوانين تعارضها لتغييرها، لكن ما دامت ساريه المفعول فانت تحترمها. ونعرفوا انه الدستور يمنع حل البرلمان في ال6 أشهر الاولانيين بعد منح الثقه للحكومه. كان هما ما يعرفوهاش، احنا نعرفوها. اذا احنا ماشيين معاهم بالاساليب الديمقراطيه. انا نمشي بالمعارضه الحقيقيه. البارح ايش قال لك ما تقوليش المعارضه بالالف واللام. فهمتهاش انت هذيك ايش تقصدوا بها؟ على اساس انه انتم خارجين المعارضه تقريبا فيها تقريبا تخويف. خلي انا نقولها الحكايه هذه. المعارضه هما قسموها كما حبوا باش يظهرونا احنا المتطرفين، لانه المعارضه الاخرى الكرامه وقلب تونس هي حليفه في البرلمان للغنوشي وليست معارضه، لانه قلب تونس عنده منصب النائب الاول وهو اللي صوت الغنوشي، والكرامه هي اللي صوتت للغنوشي. اذا هما عاملين تقسيم للمشهد السياسي. انت العب دور المعارضه مع الحكومه والعب دور الحكومه في البرلمان ونقسموا الكعكه. يقعد الحزب الدستوري لبرا ننعتوه بالتطرف والراديكاليه ولصقوا له تهمه ونحلوه ونحرموه من الانتخابات. كيف يموتوا كبار الحومه يعملوها الشيء هذايا، لانه احنا نعرفوا القانون. انتم اليوم الهارون يقول هم رافضون ومعترضون من منطق سياسي وايديولوجي يحكي على الاتفاقيات. يقول اللي كلامكم ينجم يوصل الى حد، مش كلامكم انتم المباشر لكن دعوات فيسبوكيه وغيرها. احنا مدعينا لحتى شيء. هاني جايك باش نسالك على رايك فيه وباش يكون سؤال اخير. مدخل الى الحرب الاهليه. شو رايك في فكره في كلمه الحرب الاهليه؟ لهنا بربي خلينا نوضح حاجه باش الناس تفهم. احنا ما عندنا حتى مشاكل مع الدول، شكون واضحين. احنا العلاقات الدبلوماسيه متاع تونس نحبوها على منهج السياسه البورقيبيه، اما انا مهما كانت الدوله عمري ما نعطيها السياده الوطنيه على الاراضي متاعي. هذا احنا خلافنا. اذا احنا مش خلافنا سياسي وايديولوجي، احنا خلافنا قانوني ومبدئي ويحافظ على الفصل الاول من الدستور ان تونس دوله حره مستقله ذات سياده ولا مجال انه نركعوها تحت اي غطاء كان ولا نستعملوا اراضيها لضرب شقيقه ليبيا. خلينا نجيك للحرب الاهليه. هذا تهديد مبطن من الخوانجيه، يعني يتخليونا نحكموا ويتخليونا نواصلوا. كان باش تقلقونا ياسر بالمعارضه وتفحونا برشا وكشفتونا
لنا الكمامات وخسرتونا في الصفقات وكشفتونا الفساد وتكشفونا في الاتفاقيه وعاملين مشروع لائحه باش تحطونا قدام مسؤولياتنا. راهو كان باش تقلقونا ياسر توا ان نهيجوا جماعتنا وننزلوا على الزر ونعملوا لكم حرب اهليه. لاني انا نقول لك الدستوري الحر وانصاره اللي اليوم والحمد لله بمئات الالاف اذا مش بالملايين راهو ما يتحرك الا في اطار القانون. وقلتها انا اذا نحبوا نعملوا اعتصام في يوم ما تكون عندنا خريطه طريق ساعه اعتصام باش تمشي للمجهول، تكون عندك خريطه طريق سياسيه واضحه، نعلم السلطات، ناخذ تراخيص اللازمه ونامن الاعتصام والمشاركين فيه ونمنع المندسين واخرج بوجه مكشوف. عبير موسي رئيسه الحزب الدستوري الحر تدعو الى وقفه احتجاجيه او مسيره او اعتصام. هذا ينقتضى الامر في وضعيات معينه وفي نقاط معينه اذا نمشيوا له في اطار القانون. اذا كان مرت الاتفاقيات هذه تمشي للاعتصام، احنا نحبوها هذه ما تمرش اصلا. اي به احنا توا قاعدين لكل حادث حديث. انا عندي هياكل مانيش انا هكاك جزافا كونوا قاعدين نقوموا نعملوا، لا احنا الفوضى الساعه، لا العنف، لا احنا ضحايا عنف وعمرنا ما ردينا الفعل بالعنف. ونتحدى واحد قد ما انا كليت سبان من 2011 كان انا خرجت من فمي كلمه اللي غير قانونيه، خاطر انا نجاوب بالحجه وبالدليل وما نجاوبش بالسبان. هما ما ينجموش يكتبوا مقال ما يكتبوش فيه كلمه زغراته وحمام وحكايتك اللي تعرفهم من غير ما نرجع لهم. انا ما عندهمش حجه لانهم يفتقدوا للحجه، وهذا الفرق بيننا وبينهم. ما هو هذاك اللي هبلنا احنا. اي يلزمنا نفرز الغث من السامين والشعب الحمد لله بدا يفرز. اللي هبلنا يا مدام انه الار دي كان يكتب عليهم هكاك زاد. اي هما لوش عملوا ثوره؟ ما قالوا عملوا ثوره هما. اي كي عملوا ثوره ماذا بيهم يبعدوا على الاغلاط. سؤال اخير، وقت اللي عبير موسي اليوم هي تقريبا ضد الجميع ونزيدوا عليها مثلا شو ضد الجميع؟ ضد الناس اللي حتى يديها مع الخوانجيه. شو الجميع؟ انت تعتبرهم جميع؟ علاش انا عندي مجتمع مدني واسع معايا توا. يا مدام موسي اي ما تقوليش ضد الجميع. نحكي داخل البرلمان والطيف السياسي. اذا كان الناس ما تحبش تتخلص منه. اخر عركه صارت مع قلب تونس نوتامون. دونك اليوم السؤال هو علاش العارك شويه مدام مش مشكله. ليه مشكله؟ مش مشكله. علاش عارك احنا مانيش عارك. خليني نسال سؤالي فضلك مدام، خليك تتكلم على راحتك وقصيتش عليك برشا. اليوم السؤال هو اذا كان اليوم عبير موسي غدوه تمشي الانتخابات، شنو التحالفات الممكن؟ معناها اذا كان اليوم تتعارك مع الجميع وحتى للناس اللي هي تقريبا تنجم تكون في المعارضه وعندكم معها تقاطعات. يقول قائل بالرغم انه عملوا اتفاقيات على رئاسه المجلس وغيره. نحكي قلب تونس نوتامون. اي غدوه معزوله عبير موسى. عبير تونس معزوله عبير موسى، معزوله سياسيا. ليه بالعكس انا اليوم في قلب 50% وقت. شوف انا اليوم في قلب الحدث. اسمعني انا اليوم معايا طيف واسع، انا مش كيفهم هما بدنا نحكي باسم الشعب. طيف واسع من الشعب التونسي يساند المشروع نتاع الحزب الدستوري الحر. طيف واسع من المجتمع المدني والمنظمات الوطنيه اصبحت تعلن مساندتها. استناني خليني نقول لك وين العزله السياسيه. لا شكون تنجم تحكم عبير موسى؟ انا بالنسبه لي نحكم مع اللي ما يحطش يديه مع الخوانجيه. قلب تونس خليني نعطيك انا لهنا. قلب تونس قلنا لهم هما والاصلاح وذوكم الكل قلنا لهم اسحبوا الثقه من الغنوشي، صلح غلطك. خي سبحان الله السيد وراه هذايا الكل وانت مازلت حاط يدك معاه ومن بعد تقول لي انا معارضه. انا نعطيك انا الرساله اللي تكشفت البارح دقيقه. الرساله اللي تكشفت البارح اللي فيها نبيل القروي قالوا حسب ما قالوا الرساله هذه بعثها من السجن وقال الغنوشي لكاد فيغيتي انت ورا الاغتيال وانت ورا التسفير وانت ورا الجهاز السري. هذايا الكلام انا ندعو من النيابه العموميه تحب تتحرى يا خويا ندعو للتحقيق في هالاقوال هذه. كان نبيل القروي عنده معطيات بالحق على الموضوع هذا يكشفهم كان ويقول راهو انا مهديني هذاك علاش انا نعمل في تحالفات. وكان هذه حمله انتخابيه وقت نجيو في الانتخابات نوليو نسبوا في الغنوشي في الخوانجيه توفى الانتخابات نوليو نشربوا في القهاوي ونعملوا في التحالفات. عبير موسى ما تعملش شيء هذايا. انا اليوم مصداقيتي الانتخابات الجايه سيكون لنا نصيب كبير فيها خاصه وانه باش نقفوا لهم في عمليات التدليس الموجهه نتاع القائمات ونتاع هيئه الانتخابات ونتاع دفاتر وسجلات. هذا كل باش نخدموه على بكري لانه احنا ما تنسيش دخلنا 2019 والحزب عائد من بعيد
رجعنا من بعيد والشيطنه نتاعنا وقله الامكانيات اللي يحكيوا هما امارات، احنا نحيروا حتى باش نشريوا السيلوات، وهذايا ماهوش مشكل في اطار النضال، والناس الكل قاعده تساهم والناس الكل قاعده تضحي. اذا احنا بمصداقيتنا اليوم بتواجدنا ونلعبوا دورنا في وقف نزيف الدمار اللي يعملوا فيه وفضح كل ما من شأنه انه يمس تونس وسياده تونس. المره الجايه ناخذ ثقه الشعب التونسي، تتصلح الامور وتتبدل القوانين اللي هي دمرت البلاد. شكرا لك عبير موسي، بارك الله فيك. 4 ساعات تفصل على مدى ساعتين، خلينا نحكيو فيهم شويه على الكمامات جوستومون والكمامات ومشاكل الكمامات. مرحبا بك، رمضانك مبروك، بارك الله فيك.